The Bethlehem Arabic dialect. اللهجة التلحمية. The Universal Declaration of Human Rights. كل خلق الله مخلوقين أحرار ومتساويين في الحقوق والكرامة، وأخذوا عكروا ضميره عليهن أن يتعاملوا مع بعضهن بروح الأخوة. Numbers 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Words and phrases. يسعد هالصباح، ليلة طيبة، مساء الخير، نشوفكم، شو أخبارك؟ الله معك. خوصة، بريصعة، عشبشون، محسوم، بسيدر، حواطشير، عوينات، خرمشية، نرفز، كعكلبي، رمزور. Sample text. كان يا مكان كان في هالقرية الفلسطينية هالمرة لا تحبل ولا تجيب. بيوم من الأيام مر بياع الجبنة. البياع جبنة بيضة جبنة للبيع اللي بيجوا يشتروا جبنة بيضة جبنة. أمي زبايني يا رب تطعمني بنت تكون وجهها أبيض من الكرس هالجبنة. الله سمع منها حبلت وجابت بنت وجهها أبيض من الكرس الجبنة، سمتها جبينة. كبرت هالبنت وصارت أحلى من كل بنات البلد. يوم كان في عرس بالبلد وبدها تروح الفاردة تجيب العروس من بلد تانية. صاحبات زبينة يا زبينة تعالي معنا على الفاردة. زبينة بعرفش روح كل لمي. راحوا صاحبات زبينة لأم زبينة. صاحبات زبينة يا أم زبينة بحياة زبينة تخلي زبينة تيجي معنا على الفاردة. أم زبينة بمونش روح كل لأبوها. راحوا صاحبات زبينة لأبو زبينة بالمزرعة. صاحبات زبينة يا أبو زبينة بحياة زبينة تخلي زبينة تيجي معنا على الفاردة. أبو زبينة بمونش روح كل لعمها. راحوا صاحبات زبينة لعم زبينة بالدكانة. صاحبات زبينة يا عم زبينة بحياة زبينة خلي زبينة تيجي معنا على الفاردة. عم زبينة طيب خليها تروح بس ديروا بالكن عليها. وبعد ما وافق عم زبينة راحوا حكوا لزبينة تجهز حالها. أم زبينة لبستها وبعتت معها العبدة، عطتها خرزة وقالت لها اسعي يما إذا صار معك إشي بس احكي للخرزة أنا بسمعك. زبينة حاضر يما. راحت زبينة مع الفاردة وسقطها العبدة تطيح تركب مطرحك. زبينة للخرزة يما هاي العبدة بدها تطيحني وتركب مطرحي. أم زبينة بالخرزة سيري يا عبدة. وكل شوي تطلب العبدة من زبينة تركبها مطرحها لحتى وصلوا على النهر. نزلت زبينة تشرب ووقعت الخرزة منها. العبدة ضحكت ضحكة ساخرة ها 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 انت العبدة وانا لسته. قامت العبدة دهنت حالها بتراب أبيض ودهنت زبينة بسخام أسود وغيرت طريقهم لمنطقة قصر السلطان. شافهم ابن السلطان وحكى للولد اللي عنده هاي الولد روحوا نادوا هدول الصبايا. الولد حاضر يا سيدي. الولد يعطيكم العافية بكلكم سيدي اتفضلن. زبيني لا أبوي عبد أمي ولا أمي عبدة، أمشي مع العبيد. بعد فترة ابن السلطان اتجوز العبدة وزبينة صارت ترعى الغنم. صارت الغنم يوم تضعف يوم عن يوم وما حد يعرف ليش. شك ابن السلطان بأمر الغنمات، قرر انه يراقب زبينة وهي ترعى. سمعها بترعى وبتعيط وتغني يا طيور طيارة يا وحوش سايرة قولوا لأمي وابوي زبينة صارت راعية ترعى غنم وترعى نوق وتكيل تحت الدالية. وبروح ابن السلطان عند زبينة بفهم منها الحقيقة. ابن السلطان خير يا زبينة شو مالك شو القصة؟ بيجمع ابن السلطان الناس وبكلهم اسمعوا يا ناس من اليوم ورايح زبينة هي الست بهالقصر وهديك العبدة على الحرق. وهيك بتجوز ابن السلطان زبينة والعبدة بيحرقوها وبيعيشوا بسبات ونبات وبيخلفوا صبيان وبنات.